اللہ الرحمن الرحیم. بہنیں حضرات سے محمد ظاہری صاحب و محمد حفیظ الدین صاحب دونوں حضرات کی گواہی سے مبلغ 52,000 روپے کا سونا بشرط زیور چوڑیاں مہر اہلیہ میں ادا کر دیا گیا. اس کے عوض راحلہ محمدی میری لڑکی کو آپ کے نکاح میں دے دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے قبول کیا اس نکاح کو اس مہر کے ساتھ اپنی ذات کے لیے. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا برحمتك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب السكرات. وقنا عذاب الموت. وقنا عذاب القبر. وقنا عذاب الحشر. وحشرنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقین اماما. اے اللہ گناہوں کو معاف